هي قصيدة تمثل رحلة حياتي من الصغر للكبر، مرورا بهواي صراعات. يعني وعيت على احتلال وشعب جوعان وجثث منثورة مثل هدوم عابس. وعيت على احتلال وشعب جوعان وجثث منثورة مثل هدوم عابس. من كان الحرام يغبش يبوق ويرجع يشتغل بالليل حارس. من كان الجهل محتل العقول وجوامع ما تحب طار الكنائس. وعيت على احتلال وشعب جوعان وجثث منثورة مثل هدوم عابس. من كان الحرام يغبش يبوق ويرجع يشتغل بالليل حارس. من كان الجهل محتل العقول وجوامع ما تحب طار الكنائس. وعيت وشفت ابوي يعاند العوز، مبلل بالمطر بس راسه يابس. يجي العيد. وعيت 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 وشفت ابوي يعاند العوز، مبلل بالمطر بس راسه يابس. يجي العيد ويلبس نحل الالوان وهو يعيد بنفس الملابس. وشفت جيراننا. وعيت وشفت ابوي يعاند العوز، مبلل بالمطر بس راسه يابس. يجي العيد ويلبس نحل الالوان وهو يعيد بنفس الملابس. وشفت جيراننا تتباهى عن الناس، اخيرا جاي لبنيتها فارس، فرحانة وهلاهل تارس البيت وعبوة على الدرب رجعتها عانس. شعب شعب شعب. وشفت جيراننا تتباهى عن الناس، الله يسلمك، شفت جيراننا تتباهى عن الناس، اخيرا جاي لبنيتها فارس، فرحانة وهلاهل تارس البيت وعبوة على الدرب رجعتها عانس. شعب مؤمن لقيته يحب الحسين وعايف حقه حاير بالمجالس، وهو حسين لو ويانا موجود كلها تبوق من كف المحابس. ومو بس شعب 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 مؤمن لقيته يحب الحسين وعايف حقه حاير بالمجالس، وهو حسين لو ويانا موجود كلها تبوق من كف المحابس. ومو بس من سجن لو موت لو خوف نشرد قمنا حتى من المدارس. صرت شاب ومو بس من سجن لو خوف لو موت نشرد قمنا حتى من المدارس. صرت شاب وضحكت تخجل الموت، ضحكة كبيرة بس ما بيها واهس. وإذا بس على ذن الصار قابل، يا أخي دمي يسيل ومطلعيني كاتل، ما واصل بكل شي بهاي السنين، بهذا البلد بس للموت واصل. الفقير بهالوطن، الفقير بهالوطن ما شفته جوعان شبع، شي جاب عمره بروحه ياكل. شعب قالوا له الفقير بهالوطن ما شفته جوعان شبع، شي جاب عمره بروحه ياكل. شعب قالوا له حق الموت عن الناس، حق الموت يعني العيشة باطل، وطن متهدم. شعب قالوا له حق الموت عن الناس، حق الموت يعني العيشة باطل، وطن متهدم من الراس للساس، وطن بي أعلى شيء صوت القنابل. ومن يوم الوعيت الهاي الأيام بعدها الجثث مثل هدوم عابس، وشعب عايش بذلة ولسه جوعان وعايف حقه حاير بالمجالس.